شكرا لأنك ساعدتني. نحن نأتي من عائلة لا تنسى المعروف. السلام عليكم. سنحكي لكم اليوم قصة الشاب اليمني الذي رفضته 100 جامعة ألمانية وساعده بروفيسور ألماني. اليوم هذا الشاب يتبرع لتلك الجامعة نفسها. My father always insisted that I should become a farmer and learn the art of farming from him. But I myself wanted to pursue a career. بدأت حكايته حين حصل على منحة دراسية من اليمن إلى باكستان لدراسة التقنية الحيوية، وبعد حصوله على البكالوريوس عاد لليمن ليجد نفسه يعمل في مختبرات. حينها أدرك أنه سيفني عمره في ركام التكرار واللا وجود. قدم على منحة دراسية بعد 6 أشهر من عمله إلى ألمانيا، فتم قبول سفره، ولكن فوجئ بعد وصوله برفض دراسته، فقدم وقتها ل100 جامعة ألمانية، لكن للأسف جميع محاولاته باءت بالفشل والعجز والرفض. وحينما تملكه الشعور بالعجز تعرف عليه بروفيسور في إحدى الجامعات، وأعجب هذا البروفيسور بأخلاقه وذكائه وطموحاته، فساعده على دخول جامعة جاكوس ليتخرج بعدها من الماجستير. لكن يبقى السؤال هنا: كيف رد الجميل لبروفيسوره ولجامعته؟ دعونا نتعرف عليه. إنه الشاب اليمني هاشم الغيلي من محافظة حجة، من أسرة عادية كحال الكثير من الأسر الكادحة في اليمن. هو الآن أكثر الشباب العربي شهرة في السوشيال ميديا، حيث منحه الفيسبوك العضوية الدائمة لحصوله على 33 مليون متابع و13 ريال مشاهد. هو الآن من أكبر مخرجي ومنتجي سينما الخيال العلمي، يقيم حاليا في ألمانيا. إذن ما هو الشيء الخارق في الموضوع لينال كل هذه الشهرة؟ حقيقة من هوايته صناعة الأفلام القصيرة والجرافيكس، لكن بعد تخرجه فكر كيف سيوصل علمه وكيف سيستفيد العالم منه، فقد تعب كثيرا بعد أن هرب من أن يكون مزارعا وهوايته علمية. بعد أن تذوق مرارة الظروف القاسية في وطنه قرر أن يحول النظريات العلمية إلى أعمال مرئية بشكل مبسط وسهل، فتعلم وقتها المونتاج والجرافيكس، وبدأ في إنتاج مقاطع الخيال العلمي، فنالت شهرة واسعة، فارتفعت شهرته كونه يقدم محتوى نادر. توسعت أعماله حتى أصبح منتجا ليخرج الفيلم العلمي محاكاة. Our universe is part of a simulation. We're all part of the simulation of our time and space. It's all predetermined. Why do these visions keep coming to me? I feel trapped in the same place. حيث كان إنتاجه من مردود الفيسبوك ليحصد العديد من الجوائز وليحقق نجاحا باهرا في مجال الأبحاث العلمية. كانت المفاجأة حين سئل: كم سنة درست الإخراج والإنتاج لتبهرنا بهذا العمل؟ ليجيبهم بمفاجأته: أنا لم أدرس الإخراج، أنا فقط علمت نفسي. أيضا هو صاحب مقطع تحويل كوكب المريخ إلى كوكب أخضر يصلح للعيش.
حيث شرح النظريات والفرضيات بكاملها في دقائق، وهو أيضا من قدم مقطع تغيير الجينات الوراثية لمقاومة السرطان للأجيال القادمة ليبهر العالم الذي كان يظن أن خلف هذه الأعمال رجل مسن وعالم كبير، ولم يتوقعوا أنه عربي من اليمن. كونه يمني لابد أنه حمل من قريته جوالين الماء من مسافة بعيدة إلى منزله في صغره لينتج مقطعا يروج فيه لاختراع دفع خزانات المياه بسهولة وطلاقة تامة بدلا من حملها، فسارعت مليارات من التبرعات بالتوافد لتمويل المشروع. It's a message from somewhere else. I believe it could be a warning or an invitation. نعم يا صديقي، الآن سأخبرك بماذا رد جميل بروفيسوره الذي ساعده حين رفضته 100 جامعة ألمانية. كان البروفيسور وقتها يعمل على مشروع لسنوات، وحينما اصطدم ذلك البروفيسور بحائط العجز من تمويل مشروعه وجامعته كونه يفتقر للداعم المادي، ليصل هذا الشاب اليمني بشيكه لبروفيسوره وجامعته. وعندما سألته إحدى المذيعات ما سبب ذلك، أجاب قائلا: أنا أرد الجميل، أنا من اليمن ومن عائلة لا تنسى المعروف. جامعتك قالت أنه تبرعك اللي بلغ 50,000 يورو هو أكبر تبرع فردي قام به شخص. نحن نأتي من عائلة لا تنسى المعروف، نحن نأتي من عائلة لا تنسى المعروف، وهذا كان كالشكر بالنسبة لي، أنه شكرا لأنك ساعدتني. ثانيا، هذا الدعم لم يذهب إلى جيبه الخاص، هو كان للبحث العلمي الذي يقوم به، وهذا كان مهم بالنسبة لي لأنه البحث العلمي اللي يقوم به هو متعلق بالسرطان. الأجيال القادمة وتفتخر بك كونك يمني من أرض الإيمان والحكمة. في الأخير لا تنسوا الإعجاب والاشتراك مع تفعيل جرس الإنذارات ليصلكم كل جديد من قناة عبد اللطيف الزيلعي. في أمان الله.